او راني اكثر من الارض، راني نتشت الارض، حسبت لكم صغير. قول والله هي طار الحمام. معكم سهيلة بالشهاب، قولوا لها بنت العرب، هم قالوا ماشي انا، باش ما تقولوش انت حاسبه روحك. OK، عمري 26 سنه، او انا من مدينة بوسعاده من ولاية مسيله، جزائرية الاصل وعربية. تجربتي في ستار اكاديمي نعتبرها تجربة إيجابية، تجربة بزاف مليحة، حبيتها بزاف بالرغم من إيجابياتها وسلبياتها. أكيد أي حاجة ناخذ منها إيجابيات وسلبيات. تعرفت عليها فيها على جمهور، وتعرف عليا الجمهور العربي اللي راهو مازالوا دوك مازالوا مساندني ومازالوا واقف معايا ويربح فيا في الجوائز ومآمن بموهبتي والأشياء اللي نقدم فيها، malgré بسيطة بصح مامني بها. ف nice، تجربتي كانت رائعة. كمتسابقة تعتبر من أهم خطواتي، لأنه هذاك هي أول مسابقة كما نكونوا كانت بهذاك الحجم. كمقدمة ثاني يعني خضت فيها مرحلة جديدة، تعلمت فيها بزاف بزاف، لأنه أول مرة نخوض تجربة هكاك على المباشر live. أنتم كإعلاميين على بالكم باللي صعيبة، ما نبداوش خلاص مالا راني fort. أكيد أنا عندي بزاف وأنا نوجد على جديد، لكن ظروف الناس هذه المرة مش ظروفي، ظروف الناس. أنا ماشي نشوف روحي parce que ما نعرف إذا حاجة بعيدة ولا لا، لكن معليش يا أخي نحلموا، الحلم باطل يا أخي، معليش. أريانا نحبها بزاف، هذا من الفنانات. من الفنانين كاين بزاف، بصح يبقى الشاب خالد، ولد بلادي، نحبه ونحب نخدم معاه إن شاء الله. هو ما نظنش دار فيديو، دار story وهدرنا في ال privé وجا commenta لي، ما كانش كاع يقصدني انا، لانه حسين بالحاج يعرفني ملي كنت صغيرة، وهو من اكثر الناس اللي يحب الموهبة اللي عندي وداعم الموهبة اللي عندي ونايلي كيما انا، فما نظنش راح. تحياتي حسين. حاليا انا حابة تمثيل، مستقبلا ان شاء الله قريب. على لا لا لا، انا لحد الان لا، بالك من بعد نتصوروا ما على باليش، بصح لحد الان ما جاتني حتى contrat قالوا لي في رمضان عندك دور تمثيلي والله هكا. شوف، كنت نحبه من مؤخرا ما عدتش لاتيا به بزاف. سهلاوي لا لا، عندي جمهور هذا ربي يحفظهم، خاوتي هذو ماشي والله غير نحكي معاهم ون commenter معاهم، نتلاقى معاهم برا شغل، ما نعتبروش جمهور، نعتبرهم اهلي. البارح قال لي راكي كبيرة برك ما تتبهلي. اخر شخص تابعته عندي faux compte تابعت تاع ميك اب هكا، page تاع ميك اب وهذا الصوالح تاع البنات، تابعتهم faux compte. تحبوش تعرفوا دوكا بصح faux compte. ماشي واش راح نقول لكم، انا ما سيتش، لكن اذا واحد عنده متشوه وجهه والله مليح عليه انه يدير، ونأيد اي انسان يطمح انه يكون مليح باش يطمح انه يكون كامل، هذا كمال لله سبحانه وتعالى. بصح انه يكون متكامل علاش لا لا، لكن انا شخصيا ما عنديش، مش محتاجه ندير تجميل. مزعوقه هاي خلاص. اكون نقول لكم باللي بالك حكمتني، مش عارفه دوك نقول لكم قولوا لي الاعراض هي والله لا لا، طلعت لي الحمى، حاسه الشم ما كاش، التذوق ما كانش، اللي ناكلها تقول كرتون، قول والله هي طار الحمام. بصح ما صرالي والو، يعني هذه الحمى بزاف بزاف بزاف، رقدت يومين وبعد نط normal، طاحت لي ماما بال tisane والدنيا الحمد لله. ما على باليش اذا كورونا صح ولا لا لا. انا هذاك اصلا وين يكون نكون نحبه، الفنان هذاك نحبه بزاف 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 بزاف، فنان كبير بزاف وقيمته كبيرة، ونحس باللي لازم يشارك في مسلسلات عربية ضخمة، لأنه صح من المواهب اللي نادرة في الجزائر. فرمضان بلا بيه هو ما بالنسبة لي أنا شخصيا رأيي المتواضع، رمضان بلا بيه راح يكون صامت. العراس ما كاش، واحد ما يخلينا نديرو عرس، تكذبوا دوكا ما كاش العراس. لحد الساعة الحمد لله، يعني ما الحمد لله ما تزوجتش، الحمد لله يا ربي، parce que ماني contre، ماشي contre لهذا الفتره، لاني مع ماما، مع عائلتي، مانيش عارفه كي شغل الزواج حاجة بعيدة بزاف عليا، نحسها حاجة كبيره، حاجة صعيبة او مرحلة صعيبه. فصراحة اذا مانيش قادرة عليها غير ما نتزوجش، صح ولا لا؟ لا خلاص. بزاف ناس من جمهور الفنانين الكوريين يقولوا لي انت بالك راكي مؤخرا وليتي تتبعيهم. لا لا، انا ملي كنت صغيره، من وقت جوايونغ وهايين، او راني اكثر من الارض، راني انتجت الارض، حسبت لكم من صغير. ملي كنت صغيرة نتابع الكوريين ونحب اللغة تاعهم، نحب surtout كي يقولوا 사랑해، 사랑합니다. هذه 사랑해 نقولها لل public تاعي، نحبكم بزاف، 사랑해. قلتها من قبل نزيد نعاودها لهم، صدقوني مانيش راقده، راني نتعب والله العظيم. ندير لكم كاميرا في الدار تشوفوا، نوض nettoyer، نخرج، نجي نعمل chambre تاعي خليتها مقلبه. المهم والله راني ناعيه، اقسم بالله راني ناعيه باش نقدم لكم كل ما هو افضل، لكن صدقوني كل شيء ربي وش مكتم من الاخر، فما تقولوش راني مقصرة معاكم، وسمحوا لي راني مقصرة معاكم، والله ما خليتكمش تفتخروا بيا بزاف. so انا normal نقول لكم اسمحوا لي. اتفائلوا بالخير هتلاقوه، والعمر لو يجري الحقوه، ويسدوا باب ما فيهوش امل، مش اي حد تصدقوه. يعني طول ما وشوشكوا سمح تيراراريرا، ناس بتظلم ناس مسامحة، واللي عاش على راسه بطحة هو ده اللي استغربوه. يلا بزاف. Thank you. Bye.